السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميعا. يا إخوة، من أكبر أسباب الإصابة بالعين هو أنك تظهر نعمتك للناس، تظهر سعادتك للناس. للأسف اليوم كثير من الناس وأخص النساء يصورون النعم التي أعطاهم الله إياه، تصور أولادها، تصور بيتها، تصور نعمتها، تصور طعامها، تصور كل شيء، تصور سفرياتها، وهذا سبب عظيم للإصابة بالعين. لهذا في الحديث يروى عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه يقول: اقضوا حوائجكم بالكتمان فإن كل ذي نعمة محسود. هذا الحديث ضعفه بعض أهل العلم وصححه الإمام الألباني رحمه الله، وهذا معناه صحيح، أن الإنسان إذا يصور كل شيء وينشر كل شيء. بعض البنات تصور عيالها، تصور نعمتها، تصور ذهبها، وتصور طعامها، وتصور كل شيء. ما يصلح يا أخواني. احفظوا نعمة الله عليكم جل وعلا واشكروها، قيدوها بالشكر، ولا تظهروا للناس أنكم سعداء وأنكم أغنياء وأنكم أثرياء وأنكم بخير، فإن الناس ما يعطون خير يا أخواني.